ايه الاكل ده كله؟ اختي وجوزها جايين يتغدوا عندنا، انت نسيت؟ يا جوز اختك ده بياكل كتير وتقيل ومبهوق في نفسه كده. يلا حبيبتي جعان قوي. عمر احنا مش في البيت، كل على قده بطريقه كويسه وما تتقلش عليهم. حلو الاكل ده طبيخي. الاكل حلو قوي بس مفيش مكرونه تاني عشان دي مش هتكفيني. حاضر. انا اكلت كتير قوي، مفيش حلو بقى عشان نحلي. بس يا عمر ما انا اللي جايب الحلو تقيل وبجح. فين الشاي اللي بيمشي مع الحلو؟ ممكن حاجه ساقعه، ممكن حاجه سخنه، ممكن حاجه ساقعه وسخنه. يا عمر احنا في بيتهم خف شويه. يلا نمشي. ليه؟ ما احنا قاعدين وممكن نتعشى سوا. لا امشي يا تقيل يا بجح. بتطلب وبتاكل كتير وطريقه اكلك وحشه. يا عم لو مش خايف على منظرك خايف على منظر مراتك. عمر انا عارفه ان انت طيب ومش قصدك، بس لازم نظهر بصوره كويسه قدام الناس، لان كده كده الناس بتحكم. منظرك قدام الناس مهم جدا، كل على قده بطريقه كويسه وخليك خفيف خفيف. لازم اخد بالي قوي من منظري، واللي بعمله في البيت ما ينفعش اعمله بره، اصل الناس بتحكم وبتتكلم ولو مش قدامك من وراك.